لا، حفتر أهون منكم. حتى بعد العدوان على عاصمة طرابلس دكتور. نعم، ما هم كانوا نص الموظفين هذين كانوا يبوا حفتر يخش يا محمد. تو نقعدوا نغطوا في عين الشمس بالغربال، في نصهم يبوا حفتر يخش. مش قلت لك أنا في هذا البرنامج أن بعض الموظفين مسؤولين مدراء إدارات مهمة في قطاعات مهمة قالوا قضي الأمر الذي فيه تستفتيان، وقاعد مدير إدارة لليوم. يوم خش حفتر كتب لي ني قضي الأمر الذي فيه تستفتيان، قاعد مدير إدارة لليوم. الدولة تبي حفتر يا راجل، ما تحكيليش على الثوار. الدولة تبي حفتر يا راجل، ما تحكيليش على الثوار. الدولة تبي حفتر يا راجل، ما تحكيليش على الثوار. من أنت كيف اقتحمت الأرض قاطبة حتى سرى منك.